عاملين ايه يا جماعه؟ ايه الاخبار؟ والله زمان بصوا انا ما بصدق يجي الشتاء عشان البس الشال ده. الناس اللويل برضه هتعرفوا قوي. بفكر نخليه سيجنتشر كده لفيديوهاتنا ولا ايه، مش عارفه والله، بس لطيف يعني. المهم، وحشتوني وحشتوني وحشتوني. رحت فين؟ انا يا جماعه بنتي كان عندها الجدري. بليز كيب واتشنج، انا هفضفض كتير قوي من قلبي قبل ما الكاميرا تفصل. اوبا، اخر حبه نسكافيه بقى هشربهم معاكم. خديجه تعبت من شهر تقريبا يعني. كان عندها التهاب في الشعب، كلنا عندنا وانا عندي وتمام. فتعبنا وغبنا من المدرسه. بعدين وهي غايبه من المدرسه بعديها ب3 ايام، يعني على يوم الجمعه لقيت طلع لها حاجه في صباعها، فانا افتكرت من الالم، ما جمعتش خالص. وبعدين قلت ايه البت دي عشان تفوق كده اما حميها. فدخلت قعدتها كده في البانيو وبتاع، لقيت ظهرها في حاجات كتير قوي. ببص تاني قلت بس يا رب اكون غلطانه، يا رب اكون غلطانه. يا دوب خرجتها من الشاور لقيت واحده قدامي بتترعش سخونيه مش طبيعيه. عمري ما شفتها، دي بتسخن كتير عشان اللوز، بس دي سخونيه بجد انا ما شفتهاش في حياتي. وبتترعش بقى، وبدا لونها يتغير، بدات شفايفها تزرق. فنزلت جريت بيها طبعا عشان انا شكيت انه الجدري، فما كنتش حابه اروح مستشفى عاديه فيها اطفال، فروحت الحميات لان هم اللي بيبقى دايما فيهم الحاجات دي، يعني فيهم جدري، يعني حد عضه حاجه يعني كده. معرفش كنت صح ولا لا الصراحه، بس هو ده اللي انا عملته. فدخلت للدكتوره قالت لي فعلا هو الجدري وترتاح اسبوعين وكده. بس يا قلبي هي مع الجدري كان عندها تعب في زورها واللي هو التهاب الشعب الهوائيه. فكنا كمان قاعدين بقى وبحاول ان انا اعزلها عن باباها. انا جات لي وانا صغيره فتمام، هو باباها مش متاكده تقريبا ما جاتلوش، كنت خايفه عليه برضو جدا. ففضلت بقى انا وهي يا معلم معزولين، بس انا يعني انا معاها قوي وصعبانه عليا. وحاولت بقى ان انا اقنعها ان هي ما ينفعش تهرش ابدا، وصعب تهرش، ولو هرشت هتجيب دم، وقعدت اخوفها بس عشان كان وشها فيه، فانا كنت خايفه ان هي تهرش او تعور نفسها او كده. وكان في بقى كريم لوشها وكريم لجسمها. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. انقذت وشها، يعني ان هو ما يبقاش في حاجات بتعلم او كده. انا عندي لحد دلوقتي هنا ولا هنا يعني خرم جدري هايه، مش عارفه شايفينه ولا لا. والحمد لله خفت. بس وهي تعبانه انا بقى جالي دور فظيع قوي، كنت بسخن وبتعب وكده، التهاب شعب هوائيه. فضلت كتير كل ما اتكلم بكح، مش قادره اتكلم، بصحى من النوم اصلا مفيش صوت، تعب رهيب. وسمعت ان ناس كتير قوي عندها الدور ده، فاكتبوا لي ازاي بجد احمي نفسي وخديجه من ان احنا كل شويه يجيلنا الدور ده، خصوصا ان احنا هنا في بيتنا في التجمع تلج يعني. احنا اصلا شتينا والناس لسه مصيفه، بس احنا شتينا جدا يعني من كتر ما الدنيا برد. بحكي لكم كل ده يعني، بديكم ابديتس، بس عندي هدف كالعاده، بس اشرب بق نسكافيه بس. بصراحه الفتره دي كل حاجه بقى اتلخبطت. انا اصلا حاسه بقالي فتره ان انا مش اون تراك، والناس بتبقى فاكره ان هي لازم دايما تكون اون تراك. حتى انا كمان بنسى وببقى فاكره ان انا لازم اكون اون تراك، وكل حاجه متظبطه وكل حاجه تمام، شغلي تمام، بيتي تمام، حياتي تمام. خصوصا انا بقى لايف كوتش، ما ينفعش زي ما قلت لكم يبقى باب النجار مخلع، بس هو مخلع عادي جدا. مخلع طبيعي عادي جدا. الدنيا بقى بصراحه الفتره دي اتلخبطت. ما كنتش طبعا عارفه ان انا اعمل فيديوهات. خديجه قعدت معايا، يعني قعدت اسبوعين وشويه، عشان كنت برضو يعني مش عايزاها ان هي تروح يعني المدرسه، غير وانا متاكده بصراحه ان هي خفت. وهي الحمد لله ما عادتش حد، هي حد اللي عداها، لان هي ما كانتش راحت في فتره العدوى. بس الحمد لله مش فارقه، هو الفصل بتاعها كله اصلا جاله جدري. المهم انه بعديها بقى كان عيد ميلادها يا قلبي، عيد ميلادها 4 سنين. مش عارفه هنزل لكم شويه فيديوهات هنا صورتها يعني صغنطوطه كده بالموبايل.
بورسعيد بقى عشان افرحها بعد ما خفت، وجابوا لها هدايا. عملت لها كده عيد ميلاد بسيط. انا كده كده كنت مترجطه ان انا هعمل لها حاجه بسيطه، عشان السنه اللي فاتت عملت لها حاجه كبيره شويه، فقلت لا يعني عشان الاكسبكتيشنز بتاعتها ما تبقاش دايما انه لازم نعمل حاجه كبيره. ورحنا عملنا العيد ميلاد بقى ورجعت. يعني تقريبا هي ديجا لسه بادئه تنزل المدرسه. فالمهم ارجع لموضوعي، انه طبعا حياتي مش اون تراك خالص خالص، كل حاجه بايظه، وصدفه انه السنه الجديده جايه. فبحب قوي لما بيحصل كده، لانه بحس انه دي فرصه كويسه قوي انه انا انسباير ناس معايا ان هي كمان تظبط حياتها. فقررت ان شاء الله ربنا يقدرني الفلوجز الجايه او الفتره الجايه هتبقى كلها انه ازاي انا برجع اون تراك، ازاي بنظم حياتي، ايه الشكل اللي انا عايزه اكون عليه قبل السنه الجديده. بصراحه عندي شويه حاجات كتير قوي عايزه اظبطها. وعايزه اقول لكم فكره ان انا لايف كوتش والمفروض ان انا بظبط لناس حياتها وبساعدهم وبرتب معاهم افكارهم وكده، خلاني انسى نفسي. يعني انا وانا برتب لناس وبظبط لناس، والحمد لله الحمد لله ربنا يقدرني واعمل كده دايما، دي حاجه بتساعدني قوي. بس خلاني ما بقعدش مع نفسي، لان لما بقعد مع نفسي بفكر في فلانه، بفكر في الف وب وجيم اللي هم عندهم حاجات انا عايزه اعملها. فطبعا انا كحد لسه برضو السنه دي بادئ انتبهت للبوينت دي، وبحاول ان انا يعني لا ركزي انت كمان محتاجه انك تبقي بتقعدي مع نفسك، بترتبي افكارك، بترتبي حياتك، لان دي حاجه مهمه قوي. فحاجات كتير قوي عايزه اظبطها، بس عشان انتوا بتسالوني انت فين بتعمليش فيديوهات، حبيت ان انا بس النهارده اقول لكم ان انا مش هرجع والله اقطع تاني، انا بس ده اللي حصل الفتره اللي فاتت. فحبيت ان انا اقول لكم اكتبوا لي تحت عاوزين تشوفوا فيديوهات ايه، واكتبوا لي كمان ايه اكتر فيديو او اول فيديو شفتوهولي وعجبكم قوي. واخر حاجه عاوزاكم تعملوا سبسكرايب وتفتحوا النوتيفيكيشنز، عشان ان شاء الله الفيديوهات اللي جايه اللي انا هعملها اللي تخص بقى انه ازاي هرتب حياتي وازاي نجهز للسنه الجديده هتكون موجوده. هعمل لكم حاجات كتير ان شاء الله حلوه، استنوني وادعوا لي ما نتعبش تاني، يعني ادعوا لي. باي.